25 عام. Voilà. من بعد نحطو، شوف، نحطو la pâte تاعنا هكذا de façon اللي تدخل كامل في ال moule باش تشد la forme تاع ال moule. هاهيك طريقة سهلة جدا والنتيجة رائعة. انا نكمل نديرهم كامل ونرجع لكم فيما بعد. مور ما حطينا العجينة في les moules تاع صابلي هامليك، دوك هكذا نطيبوها على درجه حرارة 180 درجه.